دوي، شرحي الا عندك شي حاجة تشرحيها. انا اللي صيفطت مراد يتبعك. ها الكلام. دابا على اخر ايامي انا وليت صيفط ليا جاسوس مجوج برعفه الهجان، ياك؟ نبقى نقلب دابا les GPS، واش عندي شي puce في الطوموبيله، نقلب ميساجاتي، التليفون ديالي وصلوا l'écoute. دي حياة هادي، شو وصلك لهاد الحالة هادي؟ بغيت تعرف شنو اللي وصلني لهاد الحاله؟ انت اللي وصلتيني لهاد الحاله، انت بالسبب ديالك، انت هو السبب ديال هاد الحالة ديال على اخر ايامي نولي دايرة بحال هكا، نولي شاكه في جنابي، نولي فيا الوسواس، داخلني الوسواس. علاش؟ حيت راجلي ما كاينش معايا، ما كاينش، ديما خارج، ديما ما تجيش حدايا، ما تجلس حدايا، ما تعرفني مالي، ما تعرفني واش واكله شاربه، باش كنحس. هذاك الشيء اللي عايشينه كاع العيالات انا ما عايشاش في هاد la vie de couple، ما عايشاش. نفترضوا عندنا فتور في العلاقة الزوجيه، مخاصمين، عندي الاعصاب، عندي الوسواس، مريض، ما فيا ما يهدر، ما يعطيكش الحق تصيفط لي واحد يجلس عليا. شنو مالك؟ ما عندكش الحق تصيفط لي واحد يبدا يقلبني فين غادي، فين داخل، في الخارج، مع من كنريح. عمر وليت كنشك فيك، بغيتي تسمعها؟ وليت كنشك فيك، انت عندك شي مرة اخرى، حيت ما يمكنش، ما يمكنش. واش عباد الله، لا l'anniversaire ديالي نفكرو، لا عيد الحب نبغي ندير انا غير شي جليسه مع راجلي، شي حاجة romantique انا وياك بحال اللي عايشين كاع الناس، ما كاينش. انت ما مسوقش ليا وما باغيش تجلس هاد الجلسة هادي. انت عندك شي وحده، قول لي الحقيقة، عندك شي وحده وغتعترف ليا دابا. لا هادي اللي بقات. لا انت غادي تمشي ت demander واحد ال congé، ياك؟ تاخدي واحد العطله، تمشي ترتاحي الاعصاب ديالك، غادي تاخدي واحد، ناخذ rendez-vous مع واحد ال psychanalyste صاحبي يعطيك شي دواء تكالما، لانك راك شوية وليتي ياك عمر، دابا انا بغيتي تردني مسطيه، ياك؟ حيت هادو ما فاعلك عمر، انت tu es un manipulateur وكتبغي تحيد عليك المسؤوليه، فعاود ما تجي تجلس معايا وتقول لي اجي نحل لك هذا المشكل هذا مراتي العزيزه، نشوفوا شنو واقع بيناتنا نحاولوا نحلوه. لا، انت هارب من المسؤوليه، انا اللي عليا كلشي وانا اللي مسطيه، ياك؟ وعباد الله راه la logique، كون شديت فيديو نصورك نقول لك تفرج يا مدام، شوفي حالتك كي دايرة، غتقول على راسك انت فن. راه المنطق، اي واحد جوج في العالم ما غيختلفوش انك غير سويه، انسانه غير سويه، الدماغ ديالك مشى. وانت دابا سوي سوي اللي كتهضر مع مراتك بهاد الطريقة après tout ce que je fais pour toi، الحياة اللي كندير على oui c'est ça. انا حمقى. oui، نعاود نقولها لك، نكتبها لك كبيرة في هذه الحياه، اخر مرة يبقى تابعني شي واحد راه ندعي البوليس، انا قلتها لك اخر مره. مزيان تبارك الله.